كيدير لنا الحجر الصحي عاوتاني. رمضان جا ومشى وهذا الحجر الصحي منين جا ما بغا يمشي. بغات اليوم انايا ان شاء الله غادي نخرج نقضي شي شغل على الاكستيريور، لان منين بدا رمضان وانا كنشري في اللواني حتى ما بقاش عندي فين نحط لا فيغيتي. دونك دابا كنقلب على شي طريقه اللي غادي نغونجي فيها هاد اللواني اللي عندي غنمشي نخرج نشوف شنو كاين. ما عرفتش صراحه جي فريمون با اون ايدي سور سكو جو في فير، مي غادي نمشي لشي بلاصه اللي كيبيعوا فيها هادشي ديال لارونجمون، وديك الساعه نشوف شنو هي ليدي اللي غادي تجيني وكيفاش غادي نعاود نشوف هاد اللواني وداكشي. خليكم معايا. مشيت لو بروميير ماغازان ما لقيتش داكشي اللي بغيت. دابا غادي نمشي لان دوزيام ماغازان، ولكن دابا بعاد شي شويه على الدار. سي ان تي بو ريسكي مي جو في فوار. انا جات انا رجعت، ما قدرتش نصور لكم في المغازان. المهم مشيت خرجت على حاجه وحده، سقت شويه حاجات. المهم توت لي زوكازيون سون بون بور ديبونسي دو لارجون. بون دابا j'ai une idée sur ce que je vais faire ان شاء الله. جو في اكسبلواتي هاد لو مور هذا خاوي ما فيه والو، وهادشي اللي ولا دابا اون سو مومون ما بقاوش كيديروا الكوزينات بلي بلاكار هكا مسدودين، ولا كلشي اكسبوزي. كاين غير دي زيتاجير تري فاسيل تحطي فيهم تعاود تاخدي منهم. ما بقاوش دابا كيداروا لي كابينيتس دي بلاكار افيك دي بورت. المهم باسكو انايا جي با لو شوا ديكسبوزي هادشي ديال عندي، باسكو لا كوزين اللي فريمون صغيره و j'essaie de faire avec ce que j'ai و je pense que je vais avoir un bon résultat. المهم هانتوما معايا حتى تشوفوني شنو غادي ندير. en même temps درت لواحد لا كوبيراتيف. المهم خرجت قلت اللهم نكمل ندير كلشي في خطره. مشيت للكوبيراتيف وشريت شي شويه ديال البيزا وشريت هاد لو فينيغر دو فيغ دو بارباي، الفينيغر ديال الكرموس الهندي. كيقولوا كيبلا كيضعف وما عرفت. المهم انا غادي نشريه ونجربو، لان دون الفوتور ان شاء الله غادي ندير معكم واحد اون دييت ونجربو بور فوار سي سا مارش او با. بون هادو دون بار. وعاوتاني غادي نشارك معكم واحد لي زاشا درتهم في رمضان، ولكن ما كانش عندي الوقت باش نوريهم لكم. مهميزات فريمون زوينين انا غادي نوريهم لكم دابا. هادو هما اللي شريت. هاد لي فاز هادو من اسواق السلام، شريت 3. شوف لا مني درتهم شحال زويون. الوغ نورمالمون انا شريتهم باش ندير فيهم دي بلونط هكا، دي بلونط ناتوريل، ولكن فكرت بانني ما نقدرش نديرهم، لان اشاك فوا كنمشي كنهضر واحد 6 شهور عاوتاني كنرجع كنلقى لي بلونط ماتوا ليا. لقيت هادو كيتباعوا في بيم. elles sont vraiment بحال تقولهم دي بلونط دي فلور ناتوريل. ودرتهم هنايا
عطاو واحد المنظر زويون. شوفوا اللي كيشوفوا تيسحبوا السون ناتورال. هذه هي لا ميور اوبسيون بور موا باش يبقاو عندي لي بلانت ديما كاينين في الكوزينه، ماشي كنمشي كنخلي لي بلانت زوينين كنرجع كنلقى كلشي مات. شريت 3 في هذاك الشكل وخديت 3 في هذا الشكل. نعم شوفوا هاد المنظر هذا كي داير حتى هو شحال زوينين. اون ديغي دي بلانت ناتورال. وهذا لو تروازيام هذا درت فيه هادي. انا غنوريكم فين غنحطهم دابا. الوغ من اسواق السلام شريت عند هذا، شريته بشي 50 درهم. غنوريكم كومون جو في لوتيليزي. كانوا ديجا عندي هادو من قبل، دابا لقيت ليهم لو سوبور اللي غادي نديرو فيهم نستعملو بحال هكايا. كيجي فيهم كونفيتور، كتجي فيهم beurre d'arachide, beaucoup de choses اللي كيجيو فيهم. وهذا لو سوبور هذا سولوني عليه بزاف ديال المتتبعات اللي درت في الطبله ديال الفطور ديال نهار العيد. هذا ما شريتوش من هنا لا فيريتي، ولكن راه كاينين هاد لي سوبور. هذا السوبور ديال لي طاسا كافي، غير انا درت ليه استعمال واحد اخر في الطبله ديال العيد درت فيه الشفنج. سي جوست سا، مي سينو هو سوبور ديال لي طاس دو كافي. بون دابا غادي ندوزو ناخدو العباك ديال الحيط باش نلصق فيهم دوك لي زيتاجير اللي عاد شريت. وهاد لو مابل هذا اللي كتشوفوا هذا كان عندي وكان لاصق نيت مع في هذا الحيط هذا، وغير حيدته ودابا رجعت احتاجيته غادي نرجعو لبلاصتو. بون دابا غادي نمسح هاد لي زيتاجير بعد ما نسقهم هذا السيد، نمسحهم وندير فيهم. كاين شي لواني اللي كيبقاو مخبيين في البلاكار، ما عمرهم ما كتوصل لهم النوبه باش تحطي فيهم شي حاجه. الواحد كيعجز تالمون كيبقى يقول صافي كيفوالو نقدر غير بهادشي اللي حدايا، الوغ كو نو، الواني كاينين الواحد خصو يستعملهم.
كان هذا الجزء الاول ديال لورغانيزاسيون ديال الكوزينه. لي زيتاجير ما قدونيش صراحه، وخصني نمشي ناخذ دوطخ ايتاجير ونكمل معكم ان شاء الله في لا بروشين فيديو. دابا ندوزو للروتين دابا جيت نبدا معكم ma routine du soir. Tout d'abord, je vais commencer par me démaquiller. Alors, pour me démaquiller, كنستعمل هاد l'eau micellaire ديال Evoluderm. Après le démaquillant, كندير واحد كنغسلو جيب un gel à base de concombre ديال Body Shop. دابا غادي ندير ان غوماج هاد لو برودوي هذا سان ايف كيتباع في كارفور. كيظهر لي هادشي اللي سمعت كيتباع في كارفور. دونك هاد لو برودوي الي ا باز دو فلوكون دافوان شوفان مصوب الشوفان. هذا هو اللي غادي ندير به ان غوماج لوجهي. هذا ستان غوماج اي ان ماسك ان ميم طون. هذا كاين كيتباع غير غوماج بوحدو وكيتباع ماسك بوحدو، مي هذا ستان غوماج اي ان ميم طون ستان ماسك. بون غادي نخلي واحد 20 مينوت ومن بعد عاد نرجع. بون انا رجعت لكم ابخي 20 مينوت. وجهي من الماسك غادي ندير واحد التونر. ديما ابخي الواحد ما يغسل وجهو بالماء يحيد الكالكير. هذا نورمالمون جو دوغي ابليكي ان سيروم. انا ما غنديرش هاد لو سيروم، ولكن غندير مون اليي لا فيتامين او هي اللي غادي ندير. هي هادي لا فيتامين او en gélule. هادي نورمالمون كناكل وحده كنديرها في وجهي كناكلها. ولا كنت عقلتو كندرت معكم واحد الكريم دو نوي ديال مصوبه بالحمضيات، مصوبه بالليمون والحامض والويل دو نوا دو كوكو جوز الهند. هادي كنخلطها مع لا فيتامين او كندهن بها وجهي في الليل. ولا كريم هادي سي دو لا بور فيتامين سي، كتبيض الوجه، كيصبح وجهي كيشعل في الصباح. كنديرها انايا سورتو في الليل باسكو ما كتصلحش هذه مع الشمس في الصباح، ما كتصلحش مع لي غايون سولير. اي فوالا لو طور اي جوي. غنخلي لكم الرابط ديال الفيديو في صندوق الوصف ديال لا فيديو اللي صوبت فيها هاد لا كريم دو نوي. Le tour est joué en ce qui concerne mon visage. دابا غادي نوريكم الطريقه اللي كتخلي لي سناني بيضين كيشعلوا.
كوم هنايا هذا سي كنعقلو بكري جداواتنا والدينا كانوا كيديروا يدقوا الفاخر وكانوا كيغسلوا به سنانهم ياك، ولكن سي تري دونجورو هذاك الفاخر en passant parce que ما مخدومش سي فاخر بور هذا سي الفاخر نيت سي دو شاربون اكتيفي اللي ولا كيتباع دابا و كنحكو به سناننا هو هذا. دونك هذا نقدروا نحكو به سناننا tous les jours une fois par jour bien sûr ماشي 3 fois par jour. هو هذا كان un très bon résultat. غنخلي لكم لو نيميرو تليفون بلوتو واتساب الناس اللي كيهمهم الامر واللي بغاو يشريو هاد لو شاربون اكتيفي. هذا سورتو كيصلح لدوك الناس اللي كيكميو واللي كيشربوا القهوه تري افيكاس، كيصلح لينا حتى حنايا باسكو كنديروا الخرقوم في الماكله وداك الخرقوم فريمون كيخرج على السنان كيصفرهم. دونك من موراه نديروا شويه تاع دونتيفريس. الوغ لا جورني سالات نمشي نخدم شويه سور لو مونتاج ديال لا فيديو، واحد 2 ولا 3 باج ونعس ونشوفكم في لا بروشين فيديو ان شاء الله.